20 فائدة لملح البحر لم يتحدثوا عنها، مهمة لصحتك ولجسمك. ما هي يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن 20 فائدة مهمة لملح البحر لجسمك وصحتك. هذا المنتج منتج مهم جدا، يناسب ويساعد العديد من الأشخاص على التخلص من مشاكل صحية وأمراض كثيرة بطريقة طبيعية وبدون تناول أدوية باهظة الثمن وبسعر قليل. خلينا نتعرف على هذه الفوائد. الفائدة الأولى هو يساعد على تحسين عمل ووظيفة الجهاز العصبي. يساعد الجهاز العصبي على أداء واجباته بطريقة صحيحة، وهذا نتكلم عن مضاعفات ما بعد كورونا. اخواني الكرام، عندنا مشاكل كثيرة تتعلق بالجهاز العصبي وبأجهزة أخرى في جسمنا، فهو من أفضل المنتجات لمساعدتنا على تنظيم عمل الجهاز العصبي. الفائدة الثانية هو يحسن من أداء عمل الغدد الصماء، وظيفة مهمة أيضا. الفائدة الثالثة، خلينا نتعرف على الفائدة الثالثة، يساعد على تحسين عمل القلب والأوعية الدموية، وهو شيء مهم جدا بالنسبة لنا أيضا بعد جائحة كورونا. يساعد على تنظيم عمل القلب، على تحسين أداء الأوعية الدموية التي أيضا تعرضت لمشاكل كثيرة بعد جائحة كورونا للأسف. خلينا نتعرف على الفائدة التالية، يساعد على تقوية الجهاز المناعي للجسم، وهذا شيء مهم الآن لكي يعني يساعد جسمنا على تجديد مناعته وتقوية المناعة في ظل أخبار كثيرة عن وجود يعني خطر جائحة قادمة للأسف. أنا ما أحب يعني أسوي مثل خبر سلبي، ولكن يوجد أخبار تدل على أنه يوجد شيء قادم للأسف. خلينا نتكلم عن الفائدة التالية والمهمة جدا، وهي التخفيف من التشنجات العضلية. وحط تحت هذه الفائدة عدة خطوط، يعني يساعد العضلة على الاسترخاء، وهذا مهم جدا جدا لأسباب كثيرة نتعرف عليها لاحقا. الفائدة الأخرى، يساعد على تحسين الحالة النفسية. طبعا إذا هو يساعد على استرخاء العضلات، يساعد على تقليص والتخفيف من التشنجات، يساعد أيضا هذا الشيء يساعد بحركة الدم وتقوية الأوعية الدموية والجهاز العصبي. هذا كله يساعد على تحسين الحالة النفسية والتخلص من الاكتئاب السائد والمنتشر الآن في مجتمعاتنا، وذلك بتوصيل الكمية الكافية من الدم المحمل بالأكسجين إلى القائد العام للجسم وهو المخ. خلينا نتكلم عن الفائدة التالية، يخفف من التهابات وآلام الظهر. فوائد كثيرة وخاصة في هذا المجال. سوف أشرح بإذن الله تعالى في الحلقات القادمة كيف نستعمل الملح البحري في التخفيف من أوجاع المفاصل والظهر بإذن الله تعالى، واستعمالات أخرى للبشرة وأمور أخرى بإذن الله تعالى. وفي الحلقة السابقة تحدثت عن كيفية مساعدة ملح البحر بإخراج السموم من جسمنا. خلينا نتعرف على الفائدة التالية. الفائدة التالية هو يساعد طبعا بالتخفيف والتخلص من التهابات وآلام المفاصل أيضا، يعني هذا أيضا يساعد بالتخفيف من هذه الحالات. طبعا كما ذكرت في الفائدة التالية، ذكرت في الحلقة القادمة السابقة، وهي طرد السموم من الجسم، طرد السموم من الجسم. وطبعا هذا يساعد الجسم بتجديد طاقاته وتجديد قوته.
الفائدة التالية يساعد على نضارة البشرة. ملح البحر له استعمالات كثيرة في مجال التجميل، وأخواتنا السيدات أكيد على اطلاع في هذا الأمر، فهو مفيد جدا للبشرة ويساعد على نضارة البشرة وتجديد شباب البشرة. خلينا نتكلم عن الفائدة التالية. هذه الفائدة معروفة منذ القدم، وهي طرد أو التخلص أو التخفيف من الطاقة السلبية في الجسم. طبعا تقول لي دكتور هل هذا شيء علمي؟ أخوان الكرام، هذا شيء يعني علمي. الملح يساعد على التخلص من الطاقات السلبية. في خلال اليوم أنت تشاهد أخبار كثيرة سلبية، تلتقي مع أشخاص كثيرون سلبيين، أو تكون عايش حتى مع ناس سلبيين. فهذا الملح وهذه المغاطس والأمور كلها المتعلقة بملح البحر تساعد على التخفيف والتخلص من الطاقة السلبية وتعيد لك طاقتك الإيجابية. خلينا نتكلم عن الفائدة التالية، وهو يساعد على خسارة الوزن. طبعا يساعد على خسارة الوزن من خلال إذا تم عملية استرخاء العضلات ويقوي الدورة الدموية، فيساعد أيضا على حرق الدهون وحرق السعرات الحرارية. ليش؟ لأن إحنا نستعمل ملح البحر من خلال جلسات مائية يكون الماء بها دافئ، وهذا أيضا يساعد على تحريك الدورة الدموية وتنشيطها، ويساعد على التخلص من الوزن الزائد. خلينا نتعرف على الفائدة التالية، وهي التخلص والتخفيف من مشكلة السلوليت عند النساء. أخوات النساء يعرفوا هذه المشكلة، مشكلة يعني عصرية الآن، هي تجمع السلوليت عند النساء. فأيضا ملح البحر يساعد على التخفيف والتخلص من هذه المشكلة التجميلية. خلينا نتكلم عن الفائدة الأخرى، وهي التخلص من الفطريات. التخلص من الفطريات، إذا يوجد مشاكل فطرية في القدم أو في الأظافر، أيضا يساعد على التخلص والتخفيف من هذه المشاكل. خلينا نتعرف على الفائدة التالية، هو التخلص والتخفيف من الصدفية. يعني يوجد دراسات يعني تؤكد على أنه استعمال الملح البحري يساعد على التخفيف من حدة ظهور مرض الصدفية. خلينا نتكلم عن الفائدة التالية، وهي الفائدة 17. يساعد في حالات هشاشة العظام. الملح البحري يساعد في مشاكل كثيرة كما ذكرت سابقا متعلقة بالجهاز العظمي، بالمفاصل، وحتى في هشاشة العظام، ويساعد في تقوية الدورة الدموية والتخفيف من مظاهر والتهابات الجهاز العظمي. الفائدة 18، ترطيب الجلد. أيضا يساعد على ترطيب الجلد، وكما ذكرت سابقا أيضا ينطي تجديد ونضارة ومظهر جميل. الفائدة 19 هو يجدد القوة في العضلات، يرخي العضلات، وعند ارتخاء العضلات يحسن الدورة الدموية، وتحصل العضلات على قوة جديدة وعلى طاقة جديدة، وهذا الشيء يساعدنا أيضا في تحسين أداء جميع الأجهزة والأعضاء الموجودة في جسمنا. والفائدة الأخيرة هو تجديد الطاقة، يجدد الطاقة. احنا نطرد الطاقة السلبية ونحصل على الطاقة الإيجابية، ويساعد هذا الشيء على التخلص من مشاكل كثيرة متعلقة بعدم أداء الأجهزة والأعضاء في جسمنا لوظيفتها بشكل صحيح وبشكل فعال. في الحلقات القادمة كما ذكرت سوف أشرح عن كيفية استعمال الملح البحري للتخلص من
مثلا مشاكل أوجاع المفاصل، أوجاع الظهر، للأشياء التجميلية بإذن الله تعالى. ولذلك تابعوا القناة واشتركوا بالقناة. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة، مع السلامة.